السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. في هذا الفيديو جبت لكم واحد المشروع جديد. هذا مشروع استثمار ومشروع ثاني ديال المراهنات. اوكي، بالنسبة للناس اللي كيخدموا على الطريقة المجانية، راه كاينه الطريقة المجانية، يعني غتخدموا لمدة 3 ايام، كل نهار غتبقاو تلعبوا 3 ديال الماتشات. اوكي، 3 ديال الماتشات لمدة 3 ايام غتربحوا 60 درهم مجانا، غادي تسحبوها. اوكي، لانني جربت وسحبت 60 درهم، خدمت فقط لمدة 3 ايام وسحبت 60 درهم. المهم في هذا الفيديو انا غادي نوريكم كلشي ان شاء الله. اول حاجة غادي نوريكم كيفاش تسجلوا. اوكي، اول حاجة خوتي ملي غتبغيو تسجلوا غادي تلقاو الرابط اسفل الفيديو في الوصف، غتضغطوا عليه غتجيكم هاد الواجهة هادي، غديروا هنا الايميل ديالكم وغديروا كليكيو هادي وغيجيكم واحد الكود في الايميل غتكتبوه هنا. اوكي، من بعد غديروا ال mot de passe ديالكم هنا وغديروا اعاده ال mot de passe. هنا déjà تيكون رمز الدعوة ديالي وغديروا هنا تسجيل الدخول. اوكي، هكا غادي تكونوا فتحتوا حساب. من بعد غادي ندير تسجيل الدخول، يعني déjà عندي compte، نضغط على هاد الايقونه فقط، كنكتب الجيميل ديالي هنا وال mot de passe وكندير تسجيل الدخول. من بعد ما كدير تسجيل الدخول كتجيك هاد الواجهة هادي، كتلقى بان عندك 6 دولار هنا. اوكي، كيعطيوك 6 دولار، يعني ملي كتسجل كيعطيوك 6 دولار. كتجي نتايا اول حاجة باش كتعرف على المنصة، كتجي لهاد الايقونه هادي، كتضغط على ال page ديالك، كتجي لهنا كتلقى المجموع الرصيد ديالك مع الارباح، وهنا كتلقى الارباح اللي ربحتي. اوكي، وهنا كتلقى الرصيد ال balance، يعني المجموع كامل اللي عندك. دابا انا كيف ما شفتونا راه عندي صفر، يعني راني كنتريدي دابا، يعني راني خدام دابا، راني لعاب داك راس المال ديالي اللي كان عندي هنا راني حطيته في داك الماتش ديال الكره. دابا شنو غادي نجيو نديرو الاخوان؟ غادي نجيو غنضغطوا على هاد الايقونه هادي، على هاد الكره هادي. اوكي، ملي كتضغطوا على الكره كتجيكم هاد الواجهة هادي، كتضغطوا على هاد الماتش الاول، كتضغطوا عليه هذا بحال هكا، كتضغطوا عليه. من بعد الخوت كتضغطوا على هاد الايقونه هادي 4 على 4 هكا، كتضغطوا عليها. من بعد اخوتي تيكون عندكم الرصيد هنايا، كتجيو كتضغطوا على هادي all زعما الكل، كيتكتب لكم الربح هنايا وال montant كيتكتب لكم هنا. من بعد كتضغطوا cliquer عاد اوكي، عاد كتجيو كتضغطوا هنا اوكي، كطلع لكم واحد اللعيبة. المهم تبعوا هاد الخطوات هادو ان شاء الله وغادي نتحققوا ارباح زوينة. يعني داكشي ساهل، كل تقريبا 3 الساعات كيتسالى الماتش وكيجي ماتش جديد. المهم نتوما الاخوان كتلعبوا 3 الماتشات في النهار لمدة 3 ايام وكتسحبوا 60 درهم. في حاله ما الناس اللي بغاو يزيدوا يكبروا راس المال ديالهم راه كيزيدوا يستثمروا، يعني كل ما كان راس المال ديالك كبير تيكون ارباح كبيرة. وراه المنصة كتدعم البنوك المغربية، سياش بنك، التجاري، بريد بنك، BMCE، كلشي. هذه الصفقة كيف ما كتشوفوا ضغطت على هاد الايقونه هذه، راه دابا راه هذا ماتش لعاب 4 على 4. اوكي، هذا هو الربح 0.3، 6 دولار كتعطيك 0.03. اوكي الاخوان، هذا هو الشيء اللي كاين اخوتي. المهم انا هاد المنصة راه مازال جديدة، يلاه بانت وقلت نبارطاجيها معكم. الناس اللي كيستغلوا الفرصة راه ما كيضيعوهاش، ديما كيكونوا من الوالا. المهم الرابط غنخلي لكم اسفل الفيديو، غنخلي لكم الرابط تاع المجموعة ديال الواتساب ديالي والمجموعة ديال التليجرام. اي جديد كنحطو تما. التوفيق للجميع.